فيروس كورونا او كوفيد 19 ايه هو تأثيره على دولة الامارات وتحديدا سوق عقارات دبي من حيث البيع والشراء والتأجير؟ وهل تأجيل او الغاء الاكسبو هيأثر على سوق عقارات دبي؟ وايه هي المبادرات اللي الدولة اخدتها عشان تمنع انتشار الفيروس ده ودعم المواطنين اللي ساكنين داخل الدولة؟ كل الاسئلة دي هجاوب عليها في فيديو النهاردة. ولو انتوا اول مرة تيجوا عندي القناة، انا اسمي محمد زيدان، استشاري عقاري هنا في دبي بدولة الامارات العربية المتحدة، وان شاء الله الفيديو ده هجاوب فيه على كل الاسئلة اللي فاتت دي. في وقت تسجيل الفيديو ده اللي هو 2 ابريل سنة 2020 تقريبا عدد حالات الناس المصابة بكوفيد 19 داخل على المليون حالة، وعدد الوفيات تعدى حاجز ل 40,000. طبعا معظم الإصابات ومعظم الحالات دي في دول أوروبية أو دول خارج الوطن العربي، بس الحمد لله طبعا مش بالانتشار المخيف اللي بيحصل بالذات في أمريكا وإيطاليا ودول تانية كتيرة. في أمريكا عدد الوفيات الناتج من كورونا فيروس تخطى عدد الوفيات من حادثة 11 سبتمبر، فطبعا أرقام مخيفة جدا. وصحيح ان اعداد الاصابات في الوطن العربي قليله جدا مقارنه ببقيه الدول، بس اكيد الاحداث العالميه هيبقى ليها تاثير سلبي على الوطن العربي كله. انا قصدي بالاحداث دي طبعا انخفاض سعر النفط، انهيار الستوك ماركت واسواق البورصه العالميه، منع الطيران الدولي للمسافرين، وتطبيق نظام العمل عن بعد او working from home، وطبعا الحجر الصحي اللي مطبق تقريبا في كل دول العالم حاليا. طبعا العوامل دي كلها هتاثر على كل الصناعات مش بس العقارات، بالذات طبعا لو انت شغال في مجال الطيران او لو انت شغال في مجال الهوسبيتاليتي او الضيافه والفنادق والمطاعم والكلام ده كله. في صناعات كتيرة جدا هتبقى واقفة حاليا بسبب الأحوال العامة الموجودة في العالم كله. بس خلينا دلوقتي بقى نتكلم على سوق عقارات دبي. حتى هذه اللحظة سوق عقارات دبي ما تأثرش تقريبا خالص بالأحداث العالمية، بالعكس ده في شهر 3 شهر مارس 2020 تم تسجيل 3124 عملية شرائية، وعامة مجمل مبيعات الربع الأول في سنة 2020 تعتبر تاني أعلى مبيعات حصلت في آخر 5 سنين، مع زيادة 10% عن السنة اللي فاتت. محدش عارف أزمة الفيروس كورونا هتستمر لغاية إمتى. أنا متأكد منه 100% إن الموضوع لو فضل كما هو عليه لمدة شهور فاكيد ده هيأثر تأثير سلبي على اسعار العقارات 100%. لو تم احتواء الموضوع في خلال اسابيع فانا شايف ان هو مش هيبقى ليه اي تأثير خالص، لان لغايه دلوقتي اسعار ثابته سواء بقى مع مطورين او في سوق اعاده البيع. ولو هيحصل هبوط حاد فطبعا هيحصل نتيجه لريسيشن او ازمه اقتصاديه، ان هيبقى في ناس بتفقد وظائفها، في ناس هتتعثر في دفع الاقساط اللي عليها او الديون اللي عليها، فهيضطروا ان هم يبيعوا العقارات او يبيعوا الاسيتس اللي عندهم هنا في دبي، فساعتها فعلا بقى الاسعار هتقل. الازمه اللي حصلت في 2008 وشفنا ناس كتير قوي بتخسر وظائفها وناس فلسوا وناس سابوا الدوله، بس طبعا كان في ايجابيات في وقت الازمه دي، ان الناس اللي اشتروا عقارات في 2009 و2010 اشتروا عقارات في الوقت اللي هم ما كانوش عارفين هل عمر دبي هترجع تاني او هل العالم كله هيتعافى من الازمه الاقتصاديه دي. بس في نفس الوقت هم اشتروا عشان هم عارفين ان اي ازمه بتعدي، واي ريل استيت ماركت او اي سوق عقارات في العالم في سايكلز او دورات عقاريه، العقار بينزل وبيطلع. طبعا لو حد اشترى عقار بمليون درهم مثلا في 2009 2010 وجاي يبيعه بعد كده ب3 4 سنين، فانت صدقني الراجل ده ضاعف راس ماله 100%. هو لقى فرصه وعمل عليها وعارف ان في حاجات ما بتتغيرش. بس انا مش هتكلم دلوقتي هل ده وقت مناسب ولا لا، انا خلي النقطه دي في الاخر شويه. دلوقتي عايز اتكلم على مبادرات الدوله اللي عملتها عشان تحد من انتشار الفيروس دي والمساعدات اللي هي بتعملها للمواطنين حاليا. طبعا دولة الامارات بدأت نظام التعقيم الوطني. التعقيم الوطني ده بيبتدي من 8 بالليل لغاية 6 صباحا، وبيقوموا فيه بتعقيم وتنظيف الاماكن العامة وكل وسائل المواصلات العامة. تاني حاجة تطبيق نظام العمل عن بعد والتعليم المنزلي. بالنسبة للمدارس والجامعات فالعام الدراسي خلاص اتأجل لغاية نهاية العام، وكل الناس دلوقتي بتتعلم من البيت، مش لازم تروح لا مدارس ولا كليات، كله بيشتغل من البيت حاليا. تالت حاجة توفير جميع الاحتياجات الأساسية من أكل شراب وكل حاجة أنت ممكن تشتريها بتجيلك لغاية البيت وبتبقى معقمة، وعامل التوصيل بيبقى لابس كل الاجراءات وكل الاحتياطات من جلوفز من كمامات، وما حصلش بقى عندنا البانيك باينج او اللي هم الناس اللي بيشتروا من الذعر ومفيش طوابير في المحلات ومفيش طوابير في السوبر ماركت، كل حاجه متوفره هنا. رابع حاجه حصل تسهيلات في مركز فض المنازعات الايجاريه لشهر مارس وشهر ابريل،
والدوله قالت ان هم مش هيحبسوا اي حد، وبالعكس ده هيتم النظر في اي منازعات في الفتره دي عشان الظروف الحاليه. ودلوقتي كل المعاملات الحكوميه بقيت ممكن تعملها اونلاين، سواء بقى عايز تجدد رخصه عربيتك، عايز تجدد التامين، عايز تشتري عقار، عايز تبيع عقار، عايز تدفع فواتيرك، كل حاجه بقت اونلاين عن طريق الانترنت. مصرف الامارات المركزي خصص 100 مليار درهم لمواجهه ازمه كورونا، وان هم هيحاولوا يساعدوا الناس المتعثره، وهيضخوا المبلغ ده كله على مدار الشهور القادمه، وبتوجيهات من سمو الشيخ محمد بن راشد في تسهيلات هتطبق من اول 1 ابريل وهتمتد الى 30 يونيو. طبعا انا دلوقتي هحط لكم كل التسهيلات دي في الجزء اليمين ده من الشاشه، بس عامة في تسهيلات كبيرة جدا للناس اللي هم اخدوا قروض شخصية او قروض سيارات، وحاجات زي العملاء المتعثرين ماليا ممكن ياخدوا تأجيل لمدة 3 شهور. وفي بقى حاجة مهمة جدا هتأثر على القطاع العقاري في دبي، ان هو دلوقتي انت ممكن تمول حتى 80% من قيمة العقار الاول عشان انت تشتري عقار جاهز. لو انت من سكان دولة الامارات او من المقيمين في دولة الامارات بتدفع 25% من قيمة العقار، والبنك بيمول 75% الباقيين. دلوقتي لا، بتدفع 20% بس، يعني تم زيادة نسبة التمويل إلى 80%، يعني 5% زيادة عن النسبة المتعارف عليها. هتزيد من قوتك الشرائية ان انت بدل ما تدفع 25% تدفع 20% بس. وفي بنوك كمان بتمول 4% رسوم التسجيل وجزء من عمولة الوسيط إذا تواجدت. حلو، دلوقتي بقى نخش على الجزء المهم، شراء وبيع وتأجير العقارات. طبعا زي ما انتم عارفين السوق في دبي في اخر 4 سنين في تنازل، وفي مشاريع خسرت من قيمتها حتى 30% في الفترة دي. بس طبعا في مشاريع، وحتى مش مشاريع، ده في وحدات معينة في مشاريع معينة محافظة على قيمتها، او حتى لو قلت بتقل بنسبة بسيطة جدا من 5 ل 10%. طبعا مع كل العوامل اللي حصل دلوقتي، ان في ناس ممكن تفقد وظائفها، وان في قطاعات بالكامل واقفة عن العمل، فزي ما قلت لكم دي كلها مؤشرات ان ممكن يحصل ريسيشن او ازمه اقتصاديه. فانا دلوقتي هتكلم على فئتين: السيلرز اللي هم الناس اللي عندهم عقار وعايزين يبيعوه، والفيرست تايم بايرز او اللي هم الناس اللي بيشتروا عقار لاول مره. والفيرست تايم بايرز دول متقسمين الى جزئين: عندك جزء اللي هو الاند يوزرز، اللي هو حد هيشتري عقار عشان يسكن فيه بدل ما هو بيدفع ايجار، وعندك الجزء الثاني اللي هو المستثمر. والمستثمر ده ممكن يبقى فيرست تايم انفستور، يعني ده اول استثمار له في حياته او في العقار، او ممكن يبقى مستثمر في حاجات تانية بس برضو دي اول مرة يشتري فيها عقار. خلينا دلوقتي نتكلم على السيلرز او الناس اللي عايزة تبيع العقارات دلوقتي. هل ده وقت مناسب ان انت تبيع العقار بتاعك؟ طبعا الاجابه دي انا مش هقدر اجاوب لك عليها، كل واحد ليه ظروفه. هل انت العقار اللي عندك ده مثلا جاهز؟ هل هو متأجر؟ هل لسه عقار قدر الانشاء عليه دفعات؟ هل هو عقار جاهز؟ هل بتدفع لسه من قيمة التمويل العقاري؟ هل انت ساكن في الوحدة دي؟ هل انت مأجرها؟ هل انت مأجرها لحد وساكن في حتة تانية؟ هل انت ساكن خارج الدولة؟ ففي عوامل كتيرة جدا، كل واحد ليه حالة معينة، فبناء على حالتك ممكن تتواصل معايا وهديك نصيحة خاصة بيك انت. بس انا هدي دلوقتي نصيحة جنرال او نصيحة عامة. لو انت مش محتاج سيولة او مش محتاج راس مال، فانا انصحك ما تبيعش دلوقتي. وانا قصدي ان انت مش محتاج سيولة، ان انت عارف ان ممكن يبقى في احتمال ان في خلال الاشهر اللي جايه دي يحصل ازمه اقتصاديه. يعني هل انت معرض ان انت تفقد وظيفتك؟ هل انت معاك ما يكفيك من احتياجاتك تكفيك تعيش 6 شهور لسنه من غير ما تستخدم رأس المال او من غير ما تستخدم العوائد اللي جايلك من العقار ده؟ لو انت كله تمام ومطمن فطبعا ما تبيعش العقار. لو انت محتاج سيوله عشان تعيش فطبعا بيع العقار. بس زي ما قلت لكم كيس باي كيس او حاله بحاله الوضع بيتغير، فيا ريت محدش ياخد القاعده العامه دي. ممكن زي ما قلت لكم تتواصلوا معايا واديكم نصيحه عقاريه مجانيه. حلو، دلوقتي بقى نتكلم على الاند يوزر او حد عايز يشتري عقار عشان يوفر ثمن الايجار. اي حد بيشتري دلوقتي عنده الليفرج بتاع الكورونا، ان هو يقدر يفاوض احسن، سواء بيشتري من السوق الثانوي اللي هو السكندري ماركت باعاده البيع، او بيشتري من المطورين. لو هو بيشتري في اعاده البيع فطبعا في ناس مش عارفه ايه اللي بيحصل في المستقبل فبيبقوا خايفين، فممكن ده يزيد من رغبه البيع عندهم، وبحيث ان هو حتى ممكن ينزل في قيمه العقار بتاعته، فانت بتحصل على صفقه كويسه. حتى المطورين دلوقتي ممكن يعملوا خطط دفع ما بعد الاستلام، وممكن يدوك اعفاء والكلام ده كله عشان هم برضو خايفين من حركه السوق. فانت دي اول حاجه عندك اللي هي الليفرج كارد بتاعه الكورونا، دي حاجه تحطها على جنب. حلو، تاني نقطه بقى، هل انت
بما ان ده اول استثمار ليك او ده اول مرة تشتري منزل هنا في دبي، هل انت برضو عندك ما يكفي احتياجاتك على الاقل 6 شهور ان لم يكن سنة؟ بغض النظر بقى لو انت فقدت وظيفتك، هل انت عندك اي اقساط او اي التزامات مادية تانية مش محتاج الفلوس اللي معاك دي عشان تشتري بيها العقار؟ ان برضو خلي بالك ايا كان العقار اللي انت هتشتريه فانت هتحتاج تدفع equity، هتحتاج تدفع رأس مال. فانلس انت عندك سورس اوف انكم او مدخل دخل ثابت تاني غير وظيفتك، فانا نصيحتي ليك ما تشتريش دلوقتي بكل يعني صراحة وبكل شفافية. ان الناس اللي هيشتروا دلوقتي لازم يكون عنده مصدر دخل تاني، او ان لم يكن عنده عدة مصادر دخل، سواء بقى عنده ذهب، عنده ودائع في البنك، عنده عقارات تانية، عنده اي حاجه بتدخله دخل تاني. فالفيرست تايم باير لو بيشتري، او المشتري اللي هو المره الاولى لو بيشتري دلوقتي، لازم يبقى هو معاه ما يكفيه يقعد 6 شهور لسنه، عشان هو غالبا مش هيعرف يبيع العقار بمكسب في الفتره اللي جايه دي. هو بس بيوفر الثمن الايجار بتاعه وشاري العقار ده عشان لما الماركت يباونس باك او سوق العقار يرتفع، يبقى هو ساعتها الكابيتال ابريشيشن او زياده راس المال زادت مع قيمه العقار. لو انت بقى قلبك جامد ولقيت صفقه خرافيه، يعني مثلا عقار قيمته 2 مليون درهم وسعر السوق بتاعه مثلا مليون درهم وصاحب العقار عايز يبيعه بنص مليون، فدي طبعا فرص وانت برضو ادرى هل انت جاهز ماديا، هل انت عندك القوه الشرائيه في ظل الظروف دي. طبعا القرار بتاعك، بس زي ما بيقول لك هاي ريسك هاي ريورد، واي استثمار في الدنيا في مخاطرات وفي مكاسب وفي طبعا خسائر. فبس ادي كده خلصنا الجزء بتاع الاند يوزرز. نتكلم بقى على الفيرست تايم انفسترز. انا رايي نفس الكلام اللي بينطبق على الاند يوزرز، نفس الكلام. لو انت ما عندكش كل الحاجات اللي انا اتكلمت فيها فما تشتريش. اما بقى لو انت انفستر قديم او انفستر حتى عندك مصادر دخل متعدده، فطبعا انا شايف ان ده وقت شراء مناسب جدا، ان انت ممكن تنزل في السعر، ممكن تجيب خطة دفع ما بعد الاستلام، معاك اوبشنز يعني كتيرة جدا. كمان حتى في البيع المباشر في مطورين عندهم عروض تدفع 10% وتستلم المفتاح وتقسط البيع ل5 سنين، ففي عروض ممتازة جدا. وفي مطورين عامل بقى فيديو كامل عن المطورين في زمن الكورونا وكل التسهيلات وكل الحاجات اللي هم بيخلوا الموضوع سهل وبسيط جدا، بحيث ان انت حتى مش محتاج تنزل من بيتك عشان تشتري عقار. بس ده في الفيديو الجاي ان شاء الله. بس زي ما قلت لكم، لو انتوا عندكم قدره ماليه وقدره شرائيه، عده مصادر دخل متعدده، ده احسن وقت ان انت تشتري عقار. لو انت هتقدر تعيش 6 شهور سنه وانت مرتاح ماديا ومرتاح من كل حاجه، يعني معاك ايكوتي، معاك راس مال كتير جدا، فطبعا ده وقت مناسب جدا ان انت هتقدر تضغط على بائعي العقار او حتى تضغط على المطورين العقاريين. حلو، دلوقتي بقى هنتكلم على الايجار. انا من اللي شايفه في اخر كام اسبوع ماركت الايجار زي ما هو، ما تاثرش باي حاجه، ما فيش هبوط حاد. واخر حاجه هي اكسبو 2020. هل الاكسبو اصلا هيتعمل السنه دي؟ هل هيتاجل؟ هتلغي خالص؟ اداره اكسبو 2020 نزلت فيه مقطع فيديو. ملتقى العالم وارض التواصل، حيث الاحلام تصبح حقيقه. قد لا تزالون تذكرون تلك اللحظة عندما فازت دولتنا باستضافة الإكسبو العالمي لعام 2020. منذ ذلك اليوم وعبر مسيرة مليئة باللحظات السعيدة والتحديات، وأنتم تشاركوننا في كل خطوة وكل لحظة منها. المهندس الذي أضفى إلى موقعنا الحياة، الطالب الذي آمن برسالتنا وجسد محتواها، المتطوع الذي تقدم دون تردد ليشارك في رحلتنا. تواصلتم مع أفراد ومجتمعات ودول من شتى أنحاء العالم، تؤمنون بمسيرتنا وتشاركون حكايتنا. وبينما واصلنا عملنا نحو أكتوبر 2020، بدأ عالمنا يعاني من أزمة لم يرى العالم مثيلاً لها، محنة صعبة تأثرت بها المجتمعات في كل مكان. لذا لا بد لمسيرتنا من أن تتخذ منعطفاً مختلف. علينا تغيير تاريخ افتتاح إكسبو 2020 دبي. أما الآن فلنقف مع أصدقائنا في مختلف أنحاء العالم. دعونا نتواصل ونتقارب أكثر ونعمل معاً لنكون اليوم أقوى من أي وقت مضى. فعندما نتواصل ونعمل معاً ونكون كلنا واحد، ما يمكننا تحقيقه معاً لا حدود له. وعدناكم وسنوفي. تواصل العقول وصنع المستقبل.
طبعا مع وقف دوريات الكوره ومع تاجيل الاولمبياد وتاجيل احداث عالميه تانية كتيره جدا، فانا شايف ان تاجيل الاكسبو دي هتبقى خطوه صحيحه 100% سلامه مواطنين دوله الامارات. وطبعا اقتصاديا انت ممكن بتاريخ اكتوبر لسه تكون الرحلات ما اشتغلتش في العالم كله، واحنا متوقعين حوالي 25 مليون زائر للاكسبو من جوه الدوله ومن خارج الدوله. فانا شايف ان تاجيله بالعكس لو هيبقى ليه امباكت فهيبقى ليه امباكت ايجابي اكتر، ان الحاجات اللي بتحصل حوالينا دي حاجات عالميه وملهاش دعوه بدوله الامارات. وفي نهايه الفيديو زي ما قلت لكم انا رايي الشخصي ان شاء الله مش هيحصل هبوط حاد، وان لو حصل فدي هتبقى حاجه عالميه، هتحصل ازمه اقتصاديه عالميه. ودلوقتي لو انت عايز تشتري عقار فانت عندك قوه شرائيه عاليه بسبب الانسرتينتي او الناس مش عارفه ايه اللي هيحصل بكره. فانت لو انت قادر ماديا وعندك مصادر دخل متعدده انا شايف ده وقت مناسب جدا. لكن لو انت ما عندكش الحاجات دي فلا، انا شايف ان انت تستنى، عشان دي ممكن ما تبقاش فرصتك في حاجات الاستثمار تانية زي الذهب. زي هو الذهب اللي انا شايفه يعني افوردبل، مش عايز اقولك تستثمر في، انا كمحمد مش مقتنع او مش مؤمن بالستوكس والاسهم والبورصه، ده حاجه برضو شخصيه، عشان انا لما بحب استثمر في حاجه بحب ابقى انا عارفها، حاجه انا بستخدمها. يعني احنا كلنا هو working from home، كلنا بنعمل من البيت ده اللي هو العقار، حاجه ملموسه، حاجه انا شايفها، حاجه انا ممكن اعدل عليها، ممكن افرشها، ممكن اغير الجدران، ممكن اجرها بيوم، ممكن اجرها بالشهر، ممكن اجرها بالسنه. نفس الكلام الذهب اسيت، حاجه انت بتتحكم فيها، حاجه انت ماسكها بايدك. فانا بفضل الاستثمار في الحاجات دي. مش معناه ان الحاجات التانية وحشه، بقول لكم ده رايي انا الشخصي، وفي ناس عملت ملايين بسبب الحاجات التانية دي طبعا، بس تاني ده رأيي أنا الشخصي. وبس في نهاية الفيديو بتمنى يكون الفيديو ده جاوب على أسئلتكم، وزي ما قلت لكم ده برضو رأيي الشخصي المتواضع جدا، ودي نصيحتي أنا كمحمد زان الاستشاري العقاري هنا. وانا دايما لما بدي نصيحه لاي حد لازم اهيئه للورست كيس سيناريو او اسوأ حاله، رغم ان ده شغلي اصلا ان انا ابيع عقارات، بس برضو لازم اديك نصيحه اللي هي يعني تبقى راضيه ضميري، وانا شايف ان هي دي فعلا النصيحه المناسبه في الوقت اللي احنا فيه دلوقتي. بس في نهايه الفيديو زي ما قلت لكم لو محتاجين اي استشارات عقاريه لبيع لشراء لتاجير العقار هنا في دبي، هسيب ارقامي تحت في الديسكريبشن بوكس. ولو حد عنده اي اسئله يا ريت يتواصل معايا في اي وقت. وفي نهايه الفيديو خليكوا في البيت، stay safe، خليكوا بامان، التزموا بتعليمات الدوله اللي انتوا فيها، وان شاء الله اراكم قريبا. وانا سعيد جدا ان انا لبست البدله دي، بقالي اسبوعين بلبس بدله يعني، فشكرا انتوا خليتوني البس البدله، وان شاء الله اعمل لكم فيديوهات اكتر الفتره اللي جايه دي. وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناه، واشوفكم الفيديو الجاي. السلام عليكم.